الاسم الثاني او الرقم الثاني من التصويت وحصل على 700 ريال، وهل هو يسعفه من المشتركين معانا؟ هو فارس بشيري. يرجع ولا ما يرجع؟ يرجع. تعال فارس، يرجع ولا ما يرجع؟ يرجع. ونقول يا فارس تكفى. لا لا لا، للاسف نمونيه. لا اله. لم يعدل limit الرصيد عند فارس، ما زال فارس في مرحلة الخطر ودخول ال prime. اللي حصل